دونك هنايا لا كورب كيفاش درنا ترسمها. دونك عندنا لا فونكسيون اي دو اكس هي، وعندنا لا فونكسيون جي دو اكس. بالنسبه لي طابلو دو فارياسيون باغ اكزومبل ديال لا فونكسيون جي دو اكس، عندنا كنديروها بالدلتا و بيان دي ديتيرمينون دي، ولكن قبل خص كناخدو ا هي واحد، يعني قبل خصنا نقادو هاد لا فورم ردها هي اكس بليس ان مقسوم على موان اكس بليس ان. دونك ديتيرمينون هو واحد في ا ناقص واحد في سي، واحد في بي وواحد في دي. كندير ديتيرمينون واحد في واحد تساوي واحد، واحد في ناقص واحد ناقص واحد، دونك كتولي جوج دو سوبيريور هادو. قلنا ملي كتكون جوج، ملي كتكون ديتيرمينون كبر من جوج، هاد الطاب د فارياسيون كيكون. دونك كتكون طاب د فارياسيون ديال لا فونكسيون جي بحال هكا، ها اكس ها جي، هنا تندير فيه موان دي سيغ سي، تخرج ليا فيه ها هو موان دي سيغ سي موان زان سيغ موان زان هي داكوغ. و غتكون لا فونكسيون كرواسونت حيتاش ديتيرمينون كيعطيو صفر داكوغ. هنا اش كنمشي كندير؟ دونك خصني نعرف بلي لو سونتر ديال هاد لا كورب ديال لا فونكسيون جي سي اون هيبربول، السونتر ديالو هو ان داكوغ، و ان و موان زان. كي درنا ليهم ها القاعدة موان دي سيغ سي، و هنا ا سيغ سي داكوغ. دونك ها هي ا سيغ سي هي موان زان، و ها هي ناقص دي على سي هي واحد. سي بون. تنمشي ترسم جوج مستقيمات متقاطعين دو دغوات، واحد المعادلة ديالتو اكس تيكال ان، و لاخر ليكواسيون ديالتو y تيكال موان زان داكوغ. نمشيو نرسمهم. دونك اكس تيكال ان، هنا اكس تيكال زيرو، هنا اكس تيكال ان، و تنحاولو نطولو داكوغ. غادي نطولو اكس تيكال ان، دونك هدا هو الضغط اكس تيكال ان. بالنسبة y تيكال موان زان داكوغ، تا هو تنمشي نقلب عليه، هنا كنقلب على الرتوب موان زان، دونك زيرو ها هو موان زان هكا. ديما لا ضغط ديال إيكواسيون y تيكال ك ديما كيكون باراليل لاكس دي زابسيس داكوغ. دونك هذا هو لا ضغط ديكواسيون y تيكال موان زان. التقاطع ديالهم هو فاش كاينة أوميغا، هاد أوميغا هادي هي التقاطع ديالهم، ها هي الوحدة ديالها واحد ناقص واحد صافي. دونك لا كورب هنا غيكون ساهل، غيكون داير هكا كرواسونت، غيكون هكا ا و هكا. ولكن مين غيدوز قلنا في الأسئلة اللي قبل قلنا بلي سي اف، لا كورب سي اف كيتقاطع مع لا كورب سي جي في لي بوين ا و بي، و قلت لكم ديروا لا ريبريزونطاسيون ديال ا و ديال بي. البوين ا عندها ناقص واحد صفر، غنمثلوه مع ناقص واحد صفر، دونك هادي هي البوين ا. البوين بي عندها الإحداثيات ديالها عندها دو موان تخوا، دونك هي دو و موان تخوا هكا كنديرو داكوغ. هادي هي بي داكوغ. دونك لا كورب هنا عرفت مين غيدوز من هاد النقطة من هاد النقطة، حيت كينتميو ليها هما سي و سي جي كيتقاطعو في هادو، يعني ا و بي كينتميو لسي جي و كينتميو لسي اف. انا دابا تنقاد في السي جي، السي جي سافو دير لا كورب ديال لا فونكسيون جي. دونك لا كورب ديال لا فونكسيون جي كنا غيدوز من هادي ومن هادي داكوغ. نقدر نزيد شي دي بوين اخرين داكوغ، نقدر نزيدهم بحال هاد لي بوين هادو راه عطيتهم لكم في لا كورب. هاد لي بوين هادو بحال بوين صفر ناقص ربعة واحد جوج واحد فاصلة خمسة تلاتة و ربعة. كيفاش درت لقيت هاد لي بوين؟ سامبلومون هنا تنعرف بلي لا كورب غيدوز من هاد البلاصة هادي داكوغ. يعني نقدر نخدم بالبوين بوين دو راه ديجا كاينة، البوين تخوا علاش باش تعطيني الصورة ديال هنا، البوين كاتر داكوغ علاش باش تعطيني الصورة ديال هنا داكوغ. نجي نديرهم. دونك الصورة تاع تلاتة ها هي، راه ديجا عطيتها ليكم الصورة ديال تلاتة هي ناقص جوج. دونك الصورة تاع تلاتة هي ناقص جوج. نقدر هاد جوج لي بوين نرسمو بركة، حنا غير هاد جوج ها هو لا كورب كيداير داكوغ. نمشي عاوتاني هنا داز من بي، هنا يدوز من ا، عاد خصني واحد النقطة أخرى. النقط اللي خصوني هنا كنعرف بلي لا كورب غيدير هكا، نقدر نرسمو ديريكت. غير بغا يكون داكشي مضغوط نقدرش ناخد شي بوين أخرى، باغ إكزومبل الصورة تاع صفر. الصورة تاع صفر راه حسبناها لقاوها هي واحد، هاهي
داكوغ. صورة صفر هي واحد، يعني يدوز لا كورب من هنا ونجيبو هاكا ونديريها صافي. هذا هو لا كورب ديال لا فونكسيون جي. من بعد نقدر ندير لا كورب ديال لا فونكسيون اف بلا ميم شوز بلا ميم فاصون. دونك هنا تعرف بلي ا ها هي تساوي واحد، داكوغ. ا إتيكال ان، دونك إلي سوبيريور ستريكتومون أ زيرو. دونك طال دو فارياسيون ديما طال دو فارياسيون ترسم لا كورب موان لانفيني بليس انفيني، هنا تكون موان بي سيغ دوزا. ها موان بي هي موان جوج مع هاد الموان هادي هي بليس موان بي، داكوغ. دونك هيا نكتبها هنا باش تبان ليكم موان موان بي سيغ دوزا. الموان ديال القاعدة ناقص تاع جوج ها هو مقسوم على جوج فوا ا فيها واحد، دونك كتولي عندي هي جوج على جوج هي واحد. دونك هنا غتكون ان، وبما ان هذا كنا ايتيكال ان سوبيريور زيرو يعني الفونكسيون غتكون ديكروسونت. هادشي هذا درنا في الدرس. الصورة ديال واحد دونك كنحسبوها هي واحد ناقص خمسة هي ناقص ربعة. دونك واحد ناقص ربعة شكون هو هذا؟ هذا هو أوميغا واحد ناقص ربعة. ها القاعدة ديالتو تا هو موان بي سيغ دوزا. ها اف ديال موان بي سيغ دوزا. هنا إلا عقلتو راه مدرناش الصورة، حيتاش الصورة أصلا الصورة تاع هذا تعطيني صفر. كنديرو هاد القاعدة ماشي بحال هذا إيبيغول، ماشي بحال البارابول، داكوغ. غنمشي نمثل هادشي. دونك واحد ناقص ربعة، واحد ناقص ربعة، دونك ناقص جوج ناقص تلاتة ها هي ناقص ربعة هنا. هذا هو السونتر وبيان السومي ديال البارابول. والبارابول قلنا راه عندنا أ و بي كينتمي لسي اف، داكوغ. يعني هذا يدوز من بي ويدوز حتى من أ. نقدر نزيد شي نقاط اخرين باغ اكزومبل دوك لي سوليسيون اللي كنت قلت لكم مثلو. من بين لي سوليسيون كاينه ثلاثه، داكوغ. الحلول ثلاثه. صورة ثلاثه هي صفر حيتاش حل، وصورة ناقص واحد اللي جا غيكون كونفوندي مع ا، صورة ناقص واحد حتى هي صفر. دونك الحل الثاني كيساوي ثلاثة، والحل الأول كيساوي ناقص واحد اللي هو هذا. صورة ناقص واحد هي صفر. يعني إلا كورب غيكون يدوز من بي ويدوز من أ حيتاش كينتمي ليه، وغيدوز حتى من ثلاثة، داكوغ. ويدوز من هاد النقطة ناقص واحد. نقدر نختار أي نقطة، أنا اختاريت هادو. كنت قلت لكم نقدر ننطلق من لاكس السيميتري نمشي هكا مثلا مربع ونعاود نمشي لجوج مربعات ونمشي عاوتاني هكا مربع ونعاود نمشي لجوج مربعات، داكوغ. هاد الطريقة كنت قلتها لكم. سينو نستعمل أ و بي ونزيد جوج ديال النقاط باغ اكزومبل. دونك لا كورب غيكون هكا، لا فونكسيون تكون ديكروسونت كيما كيقول لنا الطابل فارياسيون ديكروسونت، غتكون بعد كروسونت. دونك غتكون هكا. هنا كاين التقاطع، ها هما تقاطعو، غتكون كرواسونت وغتمشي بليس لانفيني. الجهة الأخرى غدوز من هنايا. نقدر ندير صورة صفر باش تكون شي نقطة هنا قريبة نعرف منها يدوز. صورة صفر ها هي، صورة صفر تعطينا ناقص ثلاثة، دونك صورة صفر هي ناقص ثلاثة، يعني يدوز من هنا. ها هو يدوز من هنايا ويدوز من أ وغيطلع لفوق. صافي هادو هما لي كورب.